فيه مشاريع اخرى، اولا تماشيا مع طموحات الشباب تاعنا، تماشيا كذلك مع الشيء اللي وصلت له الجزائر في الرياضات وبالاخص في المحافل الدوليه. انا شفنا الالعاب الابيض المتوسط، شفنا الالعاب العربيه، ال championnat تاع، وهنا هذه la CHAN، ونتمنوا حاجة اخرى ان شاء الله. ان شاء الله في اطار، انت تعرف باللي الشباب نتاعنا واحد موحد. اليوم احنا نبارك لكل الشباب نتاع الشرق والغرب والوسط الانجازات نتاع مركب هادفي ميلود، هذا مانسيل stadium مانديلا تاع دويره، اللي هو في الواقع نتاع المولوديه، نقول تاع دويره، تاع مولوديه العاصمه، تاع تيزي وزو كذلك اللي هو يكون affecté لتيزي وزو. عندنا التوسعة نتاع 5 جويلية ان شاء الله باش نكمل كاع l'arène ونغطي منه قدر المستطاع على حساب تقنيات. فيه تقنيات اللي تسمح ربما بدون ما نمس الشيء اللي موجود باش نغطي. ان شاء الله يكون فيه ملعب مثل هذا على حساب المستوى الرياضي نتاع الجهات الاخرى، ولكن خدينا قرار باش يكون فيه ملعب في ورقله وملعب في بشار ان شاء الله. هكا نكونوا يعني كملنا la boucle. بالنسبة لقسنطينه، اذا كان الملعب هذاك يكفي، شوفوا على حساب الرياضيين، والا نزيدوا ملعب اخر في الشرق ان شاء الله، وهكا تكون اكتملت المهمة نتاع الناس اللي يشرفوا على الرياضة في هذه البلاد، بالاخص كره القدم ان شاء الله.